راني رايحة نشارككم وصفه حلوة يحبوها الكبار والصغار مع قهوة حليب. حكمت الكاس تاع لاتاي، درت فيه زوج حبيبات تاع ولاد الدجاج. عند وين حبسوا الحبيبات تاع ولاد الدجاج عبرتهم سكر وزدتو ليهم وزدت شوية نتاع la vanille. غادي انا هنا نستعمل غير le fouet البنات، نتوما تبغوا ديروا الضراب الكهربائي، sinon ما غاديش تحتاجوه. دروك غادي نزيدو في الكاس تاع لاتاي اللي نكونوا وصلناه juste عند وين العبر اللي كان فيه هذاك البيض كما فهمتكم، نديروه زيت. من بعديها نزيدو تاني نفس القياس تاع الياغورت. بالنسبة للياغورت انا كان عندي هذا aromatisé donc درتو، نتوما اللي عندكم ديروه. Bien sûr نحركو كامل هذيك المواد هكذا مع بعض باش يندمجوا. نزيد له كيما راكم تشوفوا مبشور plutôt تاع البرتقال. انا درت البرتقال عطى بنا ولا اروع، نتوما تقدروا تعوضوها بالليمون. Voilà البنات، وهنا بديت نزيد في la farine. بالنسبة للفرينه les filles ما عندكش عبر محدد. زدت هذيك الكيس تاع الخميره 2 ملاعق تاع قهوة ما يعادل 12 غرام. Voilà راكي تلمي تلمي حتى تلحقي العجينة تكون كيما تاع صبيعات العروسة، تجي طرية وتتلصق في اليد. بعد ما نكملوا ونطموا العجينة نتاعنا نغطيوها وندخلوها للثلاجه، نخلوها مده ربع ساعة ولا 20 دقيقة حتى تشد روحها وتتماسك. نديروها هكذا كويرات كل وحده وعلى حسب الذوق تاعها. هنا عندي حبيبه نتاع البيض مدردك، ترمضيهم في السكيكره ويجوا شابين يهبلوا. غادي ندخلها للفرن اللي تكون شعلاته كيما هكذا على درجه حرارة متوسطه، شعله غير من التحت. ندخلهم ويطيبوا حتى يدوا تحميره شابه. و voilà هما الحلويات تاوعنا راهم واجدين. شوفوا شحال يجوا شابين البنات وبنان، وديك الريحة je vous dis pas البنات راهي قلبت الدنيا.